السلام عليكم. اليوم غندير معكم مسمنه ديال الطفوله. اول ما كنت كنصوب بديت كنتعلم كنت كندير هذا المسمن هذا، شحال هذا كنت كنديرو بزاف. بهذه الطريقة اللي انا غنشارك معكم اليوم. هنايا خديت تقريبا 4 الكيسان ولا 5 ديال الفورص، شوية الخميره ديال الخبز، واحد sachet ديال الزهر ولا vanille، و sachet ديال الخميره ديال الحلوى، وواحد المعلقة ديال العسل. معلقه ديال العسل زوين في المسمن، كيعطي اللوين وكيجي داك المذاق ديالو كيجي زوين. عسل ولا شوية سكر سنيده اللي عندكم. وهنايا غادا ندير الماء الدافي، غادا ندير هاد العجينة تعجن في العجانه. بغيتي دغيا تعجن وبغيتي تدلك مزيان، هو كيبغي يدليك. هنايا الخلطة اللي كندير وسط من هاد المسمن اللي انايا كيعجبني، كيجي مكراميلي وكيجي زوين. كندير سكر سنيده وكندير القرفه وكنزيد معاهم داك شوكولاط كوبايل، كندير واحد المعلقة معلقه معلقه. ودابا غادا نكور العجينة ديال هاد المسمن هاد اللي درت. وهاد الفورص هذا اللي انا كنعجن به راه ماشي الفورص داك الرطب اللي كتعرفوه ديال كنديرو بالحلوى والكيك، هاد الفورص هذا مسمد بحال الشكل ديال الفينو، زوين بحال قلتي فرينه داك اللي كنطحنوه ديال الزرع، كتجي بحال الشكل ديالو وزوين بزاف. انا العجينة زربت عليها الاولى باقا ما ارتاحتش مزيان، حيت العجينة الا كانت مرتاحة راه كتجينا مورقه مزيان وغير كنحطوها ما كتقطع لنا ما والو. هذه شوية تقطعت لي لحقاش انا زربت عليها، المهم ماشي مشكل حقاش غادي يجي. غادا ندير هاد الاولى، غادا نقرصها ونرش شوية الزبدة والزيت اللي انا ذوبت شوية الزبدة. وهاد المسمن كنت كنديرو بالزبده الرومية، كان كيجي واعر بزاف. الزبدة الرومية حتى هي عندها واحد هذا في العجينة وهذا كتجي زوينة بزاف. انا درت غير هذا الزبدة ديال البواطه حتى هي كنديرها، ولكن احسن الا كانت الزبدة هذيك ديال العبار راه كتجي واعرة في هذا المسمن هذا. صافي كنرش بهذيك الخلطة اللي انا كدرت، كنرش الوسط بحال الشكل اللي كنديروا الفينو. هذا الدقيق ملي كنديرو في المسمن الاخر اللي كيكون مقرص بحال هكا هي مربع، نفس الطريقة وحده وسط وحده حتى كنكمل هذوك الكرات اللي انا درت. كيجي طبقات كيجي زوين بحال هكا. في العشية كنقوموا نشربوا اتاي، كنديروا في العشية بحال هكا كيجي زوين مع كويس ديال اتاي ولا القهوة والحليب. دابا الثانية ماشي بحال الاولى، بحال الديوانيه كنقرص في هذا المسمن بحال العجينة ملي كترتاح كتجي زوينة كما شفتوا، كنقرصها كتمشي مع الرخامه. صافي ونرش شوية الزبدة والزيت، حيت الزبدة والزيت الا خلطنا قوينا الزيت على الزبدة المسمن كيجينا مقرمش. الا مشينا درنا غير الزبدة كثيرة المسمن كيجي رطب وكيجي بحال شكل كناكل كرواسه ولا كناكل شي حاجة. انا بغيت ناكل المسمن، بغيت يجيني مقرمش وداك المذاق ديالو اللي كيجي زوين، وهذاك السكر والقرفه والشوكولاط كيعطي واحد البنه وكيجي مكراميلي كيجي زوين بزاف. دابا نبقى نقرص وندير وسط نكمل هذوك الكرات كاملين. سمحوا لي الا كنتو كتسمعوا، راه ما كانش عندي الصداع في الاول ملي كنبغى ندير المونتاج ونهضر، دابا ولات واحد البلاصة. المهم سمعوا لي الا سمعتوا شي حاجة، راه عييت ما ندير، ولكن ما عندي ما ندير. صافي دابا نرش بهذاك السكر والقرفه غير تقريبا معلقه اللي كنشربوا بها الحرير، باش اللي درت باش نعطيكم العبار 4 الكيسان ديال الدقيق ديال الفورص والخميره ديال الخبز غير شوية، والخميره ديال الحلوى العسل صافي والمليحه والماء باش كنديروا الماء الكافي. الماء تقريبا كنعبر انا كديروا 2 كيسان ديال الماء باش العجينة تجيكم هي هذيك، ما تجيكم قاصحة ما تجيكم جارية، تجيكم العجينة كما شفتوها عادية مزيانه، حيت مازال غتقرص. صافي العجينة مني كملت الكرات كاملين كنخليها كترتاح واحد الوقت، كتبغي باش تقرص ليا، ونخليه شوية ما نرقوش بزاف عاوتاني. كتبغي ترتاح تراجع العجينة باش كتجينا حتى في التقريصه ساهله. هنايا خديت واحد الصفر ديال البيضة وخلطت مع داك الشويه اللي بقى ليا ديال القرفه وداك السكر، درتو بحال هكا من الفوق. بغيتو ديروا الزبدة ديروها، راه حتى هي كتجي زوينة، غير هو البيض كيعطيها واحد اللوين كيجي زوين المسمن. نقدروا نديروا اللوز، اي حاجة. المهم انا كنسهل وكنبسط عليكم داكشي اللي كنت كنديرو راه كنشاركو معاكم، حيت كاين اللي كيدير اللوز، كاين كل واحد شنو كيبغي يدير بحال هكا. انا اللوز ما غنديرو حتى الاخر، غنديرو الفوق شوية ماء العسل. ومني كتبدا طيب المسمنه كما شفتوا بحال هكا، دائما كندير واحد الورقة، يا اما انا ما عنديش داك الورق الاخر ديال الفران، درت غير شوية ال papier aluminium، حيت باش كطيب المسمنه كتجي مذهبه ما محروقة ما حتى شي حاجة، كيجي زوين المسمن.